بيقول لها تحب اجيب لك بط فرو ولا تسافري سويسرا؟ فذكائها اهداها لا يقدر تسافر سويسرا لان بيقولوا ان في بلاطي فرو جميله هناك. في موقف اخر ان السيده تسال الخادمه انت ما غسلتيش السمك ليه؟ لو غسلوا ليه ما طلعوه في الميه. في موقف اخير بيقول ان احد الاشخاص المفقودين العضلات بيدخل قهوه بيسال مين علاء؟ فشخص قرا عنه رفع ايده وقال له أنا. دخل ضربه علقه موت وفي الاخر فوق انه بيضحك يقول له على فكره انا مش علاء ولكن انا قلت ربما ان يكون هناك خير ينتظر علاء وان انا احصل عليه. حكمنا في النهايه ان ربما الاذكى في هؤلاء الاشخاص لابد ان يكون السيده اللي اختارت ان هي تسافر سويسرا وكده تمتلك الحسنيين. حكينا كلام. اتفضل يا استاذ. خدت مع بعض السفر وده طبعا من المكر الحسن، من المكر الحسن. ولما قلنا مكر حسن تذكرنا قصه جحا واحنا في كلامنا ده كلام يعني يرمي الى اهداف اخرى. وقلنا ان جحا لما ذهب اليه اهل قريته في سبيل ان يحل لهم مشكله ان كان في احد الاغنياء يمتلك بيت وشجره في بدايه الطريق وكانوا الاشخاص الراغبين في ان هم يستفيدوا بظلها كان ينهرهم صاحب البيت يقول لهم دي شجرتي وده بيتي. فلجوا الى جحا وجحا صاحب مكر حسن فما كان منه الا ان هو ذهب الى صاحب البيت والشجره وطلب منه انه يشتري منه الدنيا. تعجب الراجل وقال ان ده يعني عقليه غير سويه من جحا فوافق. في المقابل جمع له جحا 100 دينار وفي النهايه اصبح من حقه وثق الامر عند القاضي. بعد كده اصبح من حق جحا وكل اهل البلد ان هم يتواجدوا في الظل من فضل ربنا علينا سبحانه وتعالى. وفي الايات ان الظل لا يستوي والحرور، ان الظل تنخفض فيه درجات الحراره 10 درجات. فكانوا ان الظل مخلوق وان الظل متحرك وليس بساكن. فكان كل اهل البلد بما فيهم جحا بيتواجدوا في الظل حيثما كان. فكان الظل يجي داخل بيت الراجل يوم كلهم هاجمين رايحين فين؟ يقولوا له احنا شايلين الظل. يجي الظل فوق البيت يطلعوا فوق البيت لغايه لما الراجل ايه؟ ساب البيت وساب الشجره. كل ده كان بيكلمنا عن اننا نستطيع بذكاء حسن ان احنا نختار لحظاتنا. لكن الاختيار ده دايما بيقابله اشياء قدريه، اشياء قدريه بتضطرنا ان احنا نتكلم عن العقل. على استعداد نتكلم عن العقل. احنا مش هطول على حضراتكم. احساسي ان انتوا بتقولوا لي نسالك الرحيله. مين صاحب كلمات اسالك الرحيله؟ كامل الشناوي؟ اعتقد. طب والمغنيه مين؟ نجاة صغيرة. ماشي. كويس ان احنا ما قلناش في جايزه. الحمد لله. الحمد لله. قال الرسول صلى الله عليه وسلم للاعرابي الذي ساله عن التوكل هل يترك ناقته ليدخل الى المسجد ويتوكل على الله؟ فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم اعقلها وتوكل. اعقلها يعني اضبطها. ففي اللغه العقل هو الربط او الحبس. العقل هو الربط او الحبس. علما بان من وظائف العقل الحريه. فلو ان شخصا مكبل ومسجون ولكن عقله حر من خلال نعمه الخيال، نعمه الخيال اللي بتتفاوت عند كثير مننا. فهناك اشخاص يعيشون في خيالات غير عاديه وعندهم القدره على ابتكار الخيال. نرجع تاني. فبنقول ان العقل هو الربط او الحبس وان العقل منه العقل الرصين والعقل المتكبر والعقل المتحجر والعقل المتخلف. وان وظيفه العقل هي عمليه ادراك وترجمه الاحاسيس والمشاعر لمواقف وافعال لكلام. وان العقل نوعين. في عقل واعي شعوري وهناك عقل اخر هو العقل اللاواعي، هو العقل الباطن، هو العقل اللاشعوري اللي البعض بيسميه وعليك صعب الرجال القرين زي ما قلنا. وقلنا ان هو الخزانه الممتلئه بذكرياتنا. ولما بنقول ذكرياتنا
هنتظر ان انا اسمع من حضراتكم، لان ربما ان ايه يعني احساس بالتساؤل والرغبه في النوم، وربما اللي ميعاد غداهم دلوقتي احنا ممكن نطلب لهم دليفري. انا عارف، ولكن ما هو دليفري احنا ما قلناش الدليفري هيكون ايه. الحمد لله الحمد لله. لا بس احنا ما كناش على حساب غيرنا. اتمنى ان يكون ختام حديثنا، لان انا لا احب الاطاله واستشعر دائما احساس الاخرين بالسأم والملل، وعمري ما احب ان انا اكون شخص ممل او مثير للسأم عند الاشخاص. لو في حد له رغبه في التعبير عن اي شيء او التعليق على، طبعا احنا كل كلامنا فيه اختصار، وزي ما قلت كل ما الاشياء تكون معتدله كل ما يكون افضل. كل ما ذاكرتنا يعني سعد النبي ربما يلوم علي تكرار بعض الاشياء ذكرناها في المره اللي فاتت، ولكن ربما يغلب علي صفه المعلم، فلا بد علي من مراجعه ما كان، ثم اعطاء يعني تقدم في معلومه قليله. احب اسمع حضرتك. اي تعليق. الله يبارك في حضرتك. الله يبارك، شكرا. الله يبارك في حضرتك. طب احنا يعني بيشير لي الاستاذ عبد النبي ان احنا نحكي من ضمن ما حكينا كيفيه ان نجعل الموجودين مستغرقين. فبيفكرني بقصه الملك والنديم، ان احد الملوك كان لا ينام الا ان يجعل نديما يحكي له حكايه تجعله ينام يستغرق. حتى ان احنا من طفولتنا ولدنا على هذا الامر. انا شخصيا وربما حتى لنهايات الوظيفه فكان المديرين يقولوا ان انا في حديثي حكاء، يعني اميل الى الحكي والسرد، بس ما اكيد يعني بيؤدي وظيفه. فاعتدنا ان الحكي والسرد مهم جدا ومؤثر. كانوا اجدادنا، اتذكر ان اجدادنا كان لهم حاجات طريفه وغريبه خالص. كانوا لحظات ما كنا هننام فتبدا خاله ليا، وهي كانت يعني من ساكنه القاهره ولكن ليها اصول ريفيه، لازم تمتعني بان هي تكلمني عن العفاريت. وبعد كده كلهم كانوا بيناموا. والله كنت انا بس افضل صاحي لغايه لما ايه هم يصحوا والنهار يطلع. هي كان بيتكلمني مش عارف عن اللي كانوا بيشوفوهم ارانب ولا قطط، وفي الاخر هم امور غير عاديه الى اخر هذه الاشياء. الحكي تربينا على الحكي، واتمنى ان يكون الصغار يعني في ايامنا ما زالوا بيستمتعوا بهذا الامر. احنا ياما اشترينا قصص اطفال للاشخاص. طبعا ده منتهى الثقافه. ايوه حكينا حضرتك ذكرتني بشيء كنا حكينا في ندوتنا الاولى برضه له علاقه بالسعاده. الاب اللي تلقى الهديه من ابنه فرحته واحزنته. فرحته ان ابنه بعت له بنطلون، واحزنته ان ابنه ما كانش عارف مقاسه، واكتشف ان البنطلون محتاج يتاثر 4 سم، فطلب من زوجته ان هي تاثر له البنطلون. نفرت من الامر وان هي مرهقه ولا تستطيع ولديها ما هو اهم، فراح لبنته فقالت له ان هي منشغله بالمذاكره، فاضطر اسفا وراح للترزي اثر له 4 سم. لم يهتم ان هو يعرفهم، واراد ان يفاجئهم ثاني يوم العيد انه لابس البنطلون. فما كان من الزوجه بعد ما هو نام اخرجت البنطلون رغبه منها في الاستفاده، بكره تحتاج للزوج، واثرته 4 سم وحطت البنطلون في الدولاب. فالبنت فطنت لان بكره العيد والعيديه، فارادت ارضاء والدها فاثرته 4 سم. فكان هنا طبعا عدم التوافق بين الاشخاص، وعدم التنسيق بينهم، وعدم احساسهم ببعض، وعدم الحوار الكلام. مشكلتنا اننا احيانا
بنبخل على انفسنا بالكلام، بنختزل، بنقتصد، ممكن نسرف في كل الاشياء، ولكن في الكلام خاصة لما يكون الكلام انتهى مع سنوات زي اللي انا شخصيا فيها، يبدأ الاشخاص تجد ان هناك من هو اولى. لا، ما حضراتكم اللي ما الحمد لله انا اقول على نفسي. لا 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 لا، انا حاسس كلام ده، ما لا شك ان احنا عايشين. انا اذكر ان انا وانا في سته ابتدائي كان شعري ابيض وراثه عن والدي، وان الامر ده كان لم يكن يسوءني. اكتر من كده ان كان اصدقائي المقربين كان بينادوني على ان انا مش والدهم، على اني جدهم. هم كانوا بيشوفوا في الطبع والسلوك كده. واذكر من الاشياء الطريفه جدا، بقول لحضرتك انا بمارس العصف الذهني لما يخطر ببالي، بقوله ان انا في المرحله الاعداديه في مدرسه المنصور الاعداديه بنين في الامريه، كنا لما نقف يا استاذ عبد النبي في الطابور كان كاسه كبيره جدا، والدي نفسه كان فيها، بس كانت ايام ما كنت ابتدائيه 4 سنوات. المدرسه مكتوب عليها في الفخامه الامير محمد علي سنه 1835 تم افتتاحها. فاذكر ان اثناء الاذاعه المدرسيه، وفاكر اسم المعلم، هنا برضه احنا عندنا ميزه تذكر الماضي لكن القريب لا. اقسم بالله انا النهارده فضلت ادور على قميص عشان ابني يكويه وهو هنا، وقلبت الدنيا، وكتير جدا كنت بدور على النضاره وانا لابسها. فاحنا بنقول في تداعيات، احنا عايشين ولكن طبعا في اشياء يعني تلفت في يعني وغير قابله للتجديد. فكنت بقول انا عايز اوصل لنقطه واحده بس، الذاكره واحساسنا بالكلمه. فان انا كنت انتظر يوميا ان الاستاذ محمود ابو ورده مدرس اللغه العربيه يقدم لنا الطالب اللي هيقرا القران. ليه؟ مش عشان صوته ولا قراءته، عشان اسمه. كان بيقول والان مع القران الكريم مع الطالب حذروا كان اسمه ايه؟ صلى على النبي. كان اسمه صلى على النبي عليه الصلاه والسلام. اول ما يقول مع الطالب صلي على النبي، اقسم بالله كان سيدي يونس، لو تعرفوا سيدي يونس في شارع الجبريه يعني، اول ما يقول صلي على النبي كل المدرسه تلقائي بيقولوا ايه؟ عليه الصلاه والسلام. لما سالناه يا استاذ عبد النبي انت ليه سموه كده؟ قال ان والدته كان لها غرضين، اول حاجه حمايته للحسد، تاني حاجه ان هي تاخد هذا الثواب. وعلمت مؤخرا لما اشتغلت في البئاس ان في احدى الامهات نفس الشيء كانت بتسميها صلى على النبي. في اشياء ملفته جميله لا نستطيع ان نتركها وهي في ذاكرتنا، سواء هو عقل باطن او هو